Salam alaikum. Dans la vidéo, Inch'Allah, nous allons voir les transformations nucléaires. Chapitre 1, la radioactivité. Donc, dans la vidéo, nous allons voir trois informations. La composition d'un nucléide, يعني كيفاش كنحددوا la composition ديال واحد nucléide, noyau d'atome. C'est quoi les isotopes? Et comment écrire l'équation de désintégration. Donc, ملي كنقولوا la radioactivité كتوقع ليا في l'intérieur ديال النوايو. والنوايو في l'intérieur ديالها شنو كاينين لي بروتون وكاينين لي نوترون. ملي كنقولوا la radioactivité هنا غادي ندويو على النوايو. وهاد النوايو شنو كاين في l'intérieur ديالها؟ كاينين لي بروتون وكاينين لي نوترون، يعني هادو كنسميوهم بروتون وهادو كنسميوهم نوترون. دونك في الانتيريور ديال النوايو كاينين لي بروتون وكاينين لي نوترون. دونك شنو هما لي نوايو داتوم اللي غنخدمو بهم؟ باغ اكزومبل كربون، اكسجين، هيدروجين، يعني كاع تو لي زيليمون شيميك اللي كاينين في الطابلو بيريوديك اللي هما هي لي بيكنوفن مغال سبسكلر كاكا زكتيف كرمن في كوني كوزن. يعني هاد لي زيليمون شيميك كتوقع لهم هاد الفينومين ديال لا راديو اكتيفيتي، يعني كتوقع لهم ديمينيسيون او كور دو طون. بطبيعه الحال لي نوايو اللي كتوقع لهم لا راديو اكتيفيتي كيكونوا نوايو انستابل. هاد لا راديو اكتيفيتي فينومين ناتوريل فين كتوقع في النوايو داتوم. دونك لاحظ معايا هنا لا كيسيون ملي كيقول لي دوني لا كومبوزيسيون ديال النيكلييد. دونك اول حاجه نعرفوا شنو هو النيكلييد. النيكلييد في لا راديو اكتيفيتي هنا عندنا ليليمون اكس. هاد اكس هذا كيتسمى سامبول دو ليليمون شيميك. يقدر يكون هذا كربون، اكسجين، هيدروجين، بوتاسيوم، ارغون، يعني على حسب طابلو بيريوديك. هنا عندنا l'alphabet A. L'alphabet A représente le nombre de nucléons ou bien nombre de masses. Z représente nombre de protons ou bien de charges. ولا بغينا هنا le nombre de neutrons كنديرو N. Le nombre de neutrons égale A moins Z. يعني A moins Z égale N. N le nombre de neutrons. ولا بغينا A le nombre de nucléons، يعني le nombre de nucléons هي N plus Z. غنعطي واحد ليكزامبل باش نفهموا هذه مزيان. نعطي واحد ليكزامبل. باغ اكزومبل غنعطيو هنا الكربون. الكربون هو لو سامبول دو ليليمون شيميك. A égale 14 Z égale 6. ولا بغينا لو نومبر دو نوترون غنديرو 14 moins 6. دونك هنا لا كيسيون دوني لا كومبوزيسيون ديال هاد النيكلييد لو كربون. غنجي هنا A شنو غنحط؟ A غادي نحط 14 و Z égale 6. ولا بغينا N 14 moins 6، يعني 14 moins 6 égale 8. هذا هو لو نومبر دو نوايو. تري بيان. دونك دابا غادي نشوفوا لي زيزوتوب. شنو هما لي زيزوتوب؟ غادي نديروا واحد ليكزامبل. هنا عندنا الهيدروجين H11. هنا هيدروجين A12. هنا A3. هذا ما سميتوش هيدروجين، سميتو الدوتريوم، وهذا سميتو التريسيوم. الدوتريوم جات من 2 والتريسيوم جات من 3. شنو كنلاحظوا هنا؟ كاينه A يعني ميم زد، يعني لي زيزوتوب عندهم ميم زد ولكن A كي دايره ديفيرون، يعني A ديفيرون. دونك باغ ديفينيسيون لي زيزوتوب هما لي نيكلييد عندهم ميم زد و ديفيرون في A. دوزيام اكزامبل غناخدو هنا الكربون كاينه 6 وهنا كربون كاينه 6، يعني هنا عندهم نفس زد وفاش كاين لا ديفيرونس كاين في A. دونك A هنا ايغال 14 وهنا ايغال 12. لي زيزوتوب عندهم ميم زد و ديفيرون فاش في A. دونك بقات لينا اهم حاجه في هاد لا فيديو هي l'équation de désintégration. وخليك معايا حتى لاخر الفيديو. دونك l'équation de désintégration par définition est une transformation nucléaire. يعني ملي كنقولوا transformation فيها لي رياكتيف وفيها لي برودوي. Donc l'équation de désintégration est une transformation nucléaire. كاينين لي رياكتيف وفيها لي برودوي.
الرياكتيف كنسميه نوايو راديو اكتيف يعني انستابل. في الرياكتيف كتكون عندنا نوايو راديو اكتيف. في لي برودوي عندنا نوايو فيس اللي هي XA2Z2 بلس بارتيكول إيميز. هاد البارتيكول تقدر تكون الهيليوم، البوزيترون O0 بلس 1، تقدر تكون الكترون 0 موان 1، يعني هيليوم، بوزيترون، الكترون ولا غاما. هاد غاما الا كانت نوايو اكسيتي، حنا اللي كيهمونا بزاف وكنخدموا بهم هما هاد لي 3: هيليوم، بوزيترون و الكترون. تري بيان. هادو كنسميوهم لا راديو اكتيفيتي. هادو لي بارتيكول إيميز وهادي لا راديو اكتيفيتي. دونك لا راديو اكتيفيتي الفا، لا راديو اكتيفيتي الفا بارتيكول إيميز هيليوم 4 2. La radioactivité bêta plus, particule émise E0 plus 1. La radioactivité bêta moins E0 moins 1. Donc, هادو à retenir. يعني l'équation de désintégration الحاجة الوحيدة اللي خصني نعقل عليها هما هاد لي بارتيكول إيميز و لا radioactivité. دونك سو هاد ألفا بيتا بلس بيتا موان هما اللي خدمنا بهم في دياغرام دو سيغري. يعني دياغرام دو سيغري هو اللي كيعطيكم هاد لي radioactivité ألفا بيتا بلس ou bêta moins. Donc, je répète, l'équation de désintégration noyau radioactif se désintégrer pour donner un noyau fils plus particules émises. كاين اللي كيقدر يسميها هادي بير وهادي فيس، يعني الأب والابن أو الأم والبنت، يعني هادي نوايو راديو أكتيف وهادي نوايو فيس. Donc, cette l'équation de désintégration, elle subit la loi de Soddy. Je ne vois pas la loi de Soddy. Très facile. La loi de Soddy fait conservation de A ou fait conservation de Z. يعني les A اللي كاينين في les réactifs، يعني nombre de nucléons اللي كاين في les réactifs كيساوي nombre de nucléons اللي كاينين في les produits. Donc لاحظ معايا هنا A1 égale A2 plus A3. Z1 égale Z2 plus Z3. Donc, l'équation de désintégration est une transformation chimique, c'est pas chimique, une transformation nucléaire. C'est bien à la loi Soddy. Fin منقول Soddy كتكون l'équation de désintégration. Donc, dans la vidéo, عرفنا ثلاثة الحوايج مهمة. Première information, la composition d'un nucléide. Les isotopes, l'équation de désintégration. Donc l'examen qui dit donner la composition d'un nucléide ou les isotopes, justifiez votre réponse عندهم نف Z ou différent A. Écrire l'équation de désintégration. هادو خصكم تشوفوها في les exercices. Donc بقى لي غير نودعكم، استودعكم الله.